شكون هادو؟ ماجدة غزالة توحشناك. ميرسي حبيبة. سلام من امريكا، تحيه للمغاربه اللي في امريكا، انا جايه من المغربيه. بوسي لي مات بزاف. مامي باك شوف غادي نهضر غنقول لهم واحد الحاجه عليك. كلشي كطمه واحد الفريخ تخلي الدار ما بغاش يخرج من الصباح، نحالي الباب ديال البالكون هذا ما بغاش يخرج، خليه ديك المره دخل خفاش للدار، دابا دخليه. بون الموضوع اللي بغيت نهضر عليه هو هاير شش كيدير ولدي، شش كيدير باغي التليفون. انا نعطيه لبابا حتى ما يخلينيش هنا، ولا كيدير هاد الحركه كل مره، كيدير حركه جديده دابا ولا تاني. عارفه البيبي الامر انا ملي باش يكونوا شتم جوني قالوا لهم كاع كيبشم كاع امر اصلا بين كان اذا مباشر خاصك تصبري مع ولدك. هذا الموضوع هو اللي جيت نهضر عليه. المهم كنت غندير دي ستوري مي قلت نهضر على الموضوع هنا، ما نبقاش نقرا لي كومونتير حيت عارفيني انا اصلا مخي كيمشي ويجي، كنبقى نحب على الهضره اللي باغا نقول. داكشي علاش شفتو دغيا كنمشي انا كنتلف، فما نبقاش نقرا لي كومونتير حتى نكمل الموضوع ديالي. ديك الساعه نتسنى لي كومونتير ديالكم. اول حاجه غادي نبدا من انا علاش كنبارطاجي معاكم هاد ولدك مشاغب بحال ولدي. هو هذا ماشي شغب، انا ما كنسميش شغب بالنسبه لبزاف ديال الدراري كنشوفهم عند ولاد صحاباتي. داكشي علاش قلت لكم بغيت نقرا لي كومونتير، بقيت غنقرا. بالنسبه لبزاف ديال الوليدات كنشوفهم عند صحاباتي والعائله تبارك الله وصلوا خلاو تبارك يدب ساكن هذا دونك الولاد صعابين اكزاكتومون. لا والله الا مأدبين بالنسبه بزاف الدراري اللي شقيين راه ما كينحسوش لك بنهار. انا بعدا كينعس لي واحد 3 سوايع كيخليني نقضي شي حاجه، بعض المرات كيتعان ما كيبغيش ينعس، فهاد الشيء طبيعي. بون اللي بغيت نهضر عليه اولا انا علاش كنبارطاجي معاكم. غنقول لكم بزاف كيقول لي الناس هذا غلط، وانا دابا تاكدت بانه غلط انني نبارطاجي كل شيء. ما غنقول لكم السبب علاش بارطاجيت كل شيء. بعض الناس كيقولوا كنبارطاجي كل شيء باش ندير الباس، باش نخلي كل شيء كيهضر عليا بلاتي نشوف الباب فين كاين باش قال لك. بعض الناس كيقولوا بانني كنبارطاجي كل شيء باش ندير الباس. بعض الناس كيقولوا انني كنبارطاجي كل شيء باش نخلي كل شيء كيهضر عليا، باش نكون موضوع الساعه ايتترا ايتترا. هضره بايخه. انا كنبارطاجي كل شيء حيت قبل فاش كنت كنبارطاجي غير لي كوتي بوزيتيف، و يعني كنبارطاجي شي حوايج اللي زوينين في حياتي باش نعطي انرجي للناس. درت عشاء رومانسي لراجلي، يعني نوضي حتى انتي كديري فيك الحماس تجدي ديري تغيير في الحياه الزوجيه ديالك، ما يبقاش الملل مثلا. اولا كتبارطاجي الشقا وداكشي. انا شخصيا مثلا نقول لكم اكثر وحده كتحفزني النوض اسماء بيوتي. قبل ما كنتش كنعرفها شخصيا. العلاقه يمكن بدات دابا قبل ما ننزل المغرب بشويه، يعني فاش ولدت ولدي بشي شهر، يعني 6 شهور باش كنهضروا. ما قبل ما كنتش كنعرفها وكنت كنتبعها. انا كنتبع شي 3 4 اليوتيوبرز بزاف، وهي من الناس اللي كنتبعهم بزاف. كانت كتنوض ضرب ديك الحكه الكوزينه ولا شي تخميله، قسما بالله وتكون 2 الليل كنوض نشقى. يعني باش بنادم يقولك باش غيفيدنا هاد الشقا، باش غيفيدنا هاد كذا، هاد اليوميات ديالك لا كيفيد. وانا متاكده بزاف الحاقدين واعداء النجاح الى ما كيفيدوهمش ما مزوجاش جالسه في الدار، ما عندهاش ليحه شقا لمها ولا عندها الخدامات ولا ايتترا. بزاف ديال العيالات كيكونوا عاجزين ولكن النفسيه ديالها تعبانه، حيت اصلا الدار فاش كتكون علميا هذه مسلمه علميا ان الدار ولا اي بلاصه نامبورط كوا البيرو ديالك كيكون ضانك، يعني ما موظفش، فالنفسيه ديالك حتى هي غادي تكون عيانه، ما يمكنش تجلسي مرتاحه. فبزاف العيالات اللي كيكونوا جالسين ما كنقراش لي كومونتير باش ما يتلفونيش البنات. حتى انا اسماء بيوتي كتحفزني اكزاكتومون بحال هاد البنت وبحال بزاف ديال الناس كتكون عاكزه وباغا تشقى ولكن ما عندهاش الحال، ما عندهاش هذاك ماشي الجهد، راه ما مريضه ما والو، قاده نفسيا ما كاينش المورال.
فهمني كتشوف فيديو كتنوض كدردك. شحال من وحده تحت من لي كومونتير ديال فيديوهاتي ديال الشقه كتقولي ناري حفزتيني عرفتي درتي فيا الحراقيه الحماس غنوض دابا ندردك على الدار. فهذا هو الاستفاده من الفيديوهات اللي كتقولوا انكم ما كتستافدوش منهم. واحد دابا انا الصبح يدور عليا عن بابا تطير ها الفرخ من هنا دبانه من هنا كنكره الصوت ديال كنكرهو كنكرهو داك الصوت. واو بصح ماجد زين انت حب ميرسيك بيضا. انا ستريس كيجي معايا ماما كتقول لي فاش كنت حتى في المغرب كنبكي كتقول لي عاد كتزيدي تزيان. انا والعكز خوت وحده كتبتها ما يمكنش نكمل لايف في هذه الحاله. انا ما يمكنش impossible. يا ربي الدبانه ما تبانيش كدير فيا ما عرفتش كيفاش نقول لكم. بون دابا نهضر على خاطر كونيكسيون باقا هي هذيك. قولوا لي واش كتسمعوني مزيان واش الصوره مزيانه الصوت كيجي مزيان. الصوت مزيان. هلا واه السلام نور مزيان نكمل واعي. واش الدنيا كلها اتفقت باش تعصبني. كيقولوا التواركي كيقول لك بحال كلشي اتفق وتجمع باش اتفق عليك باش يعصبك. صافي تمام. دابا نكمل غنبدا نهضر. تسالسوا لي داكشي ما غنساليش ما غنسكتش حيت بزاف النقط اللي خاصهم يتوضحوا فريمون وبغيت نوضحهم في اللايف وناخذ الاجوبه ديالكم في نفس الوقت ماشي بحال الفيديو كيبانوا على اصحاب الحسنات كينتقدوا. ف قلت لكم داكشي علاش كنبارطاجيو الروتينات. هذا من جهه هادشي كيقول لك اش كتستافدي منه. درتي لراجلك عشاء رومانسي وحنا مالنا. شحال ديال العيالات عايشين الروتين في الدار عايشين الملل في الدار اللي هو طبيعي انه يدخل بين الزوج والزوجه بعد واحد المده ديال الزواج. شيء طبيعي جدا. فاش كتشوف هاد الطرق مثلا كتشوف كنتي وراجلك عايشين بخير وباقي الحب وباقي كذا وكتسائل بزاف لي كومونتير اللي كيقول شنو اللي خلاكم باقيين هكا. فانت كتوريه هكاك انت شنو كديري. يعني ماشي كنصور لها غير الشقه وكذا. فكاينه اللي ما مهتماش بالشقه عندها خدامه ولكن هي وراجلها دخل بيناتهم واحد البرود باغا تعتق هذاك الموقف. كتلق بهاد مثلا وجدت لراجلي عشاء رومانسي. شوفوا شنو درت راجلي احتفلت ليه بعيد ميلادو كذا. يمكن تاخذ افكار شنو دير راجلنا في عيد ميلادو. افكار شنو توجد في هذاك العشاء الرومانسي. افكار شنو تاخذ لي من هديه من داكشي انا اللي خديت. اللي كيقول لي زياني تاع البنات بدات الفورمه ديال الحجبانيه اللي كتبيني زوينه. هاد الفورمه كديرها شحال هادي ان شاء الله تعرفت على امل. كندير حجباني هكا طالعين نورمالمون نتوما عارفين حاجبي انا جاي من هاد الخاله وسط من الحاجب. فكنطلعهم هكا شويه. مني كنطلعهم كيبينوا وجهي يعني كيبينوني عيني الفوق وموقده. فاش كيكونوا هابطين هكا كيبينوني مغمضه. فهذا هو السر. هذا هو بحال هادشي غيقول حنا مالنا. بزاف الناس غيستافدوا منا وكيحسوا بعينهم هكا غادي يديروا هكا غادي كتحسي راك مجبده وانت ما مجبداش. غتكونوا لاحظتوا في التصويره اللي حطيت الاخر اللي داير هكا. قلت لكم اشنو كتستافدوا من عشاء رومانسي من روتيني اليومي ديال الشقه من ديال الطياب. بيان سور كتستافدوا وصفات جداد وكثر. انني وليت كندير لكم بزاف ديال الوصفات ديال الحلاوي وديال الماكله تركيه جديده. تبغيو التغيير عييتوا من المرقه عييتوا من الاكلات المغربيات تبغيو مره في السيمانه 2 مرات في السيمانه ديروا لولادكم او لوالديكم. يمكن انت ما مزوجاش شي حاجه جديده. عيد ميلادك علاش انتي درتي راجلك مفاجاه هو دارلك حنا مالنا. هانتوما كتستافدوا الا كان كاين شي راجل كيتفرج حيت بزاف كيقول لي ماجد علاش كتقولي السلام البنات قولي السلام لكلشي. يعني كيتفرجوا فيك حتى دراري وتواصلوا معايا حتى دراري من اسبانيا ماربيا من بزاف كيتبعوا في الغربه كيبغيو يتعلموا الطياب كيبغيو ايتترا. فاذا كان راجل غيعرف شنو يدير لمرتو كهديه يمكن راجل ديجا ما كيتفرجش في هاد الروتينات ونهار يبغي يدير السوربريز لمرتو اش غيكتب. انا شخصيا مني ومن راجلي منين جاوك الافكار قال لي دخلت في اليوتيوب كتبت مفاجاه لزوجتي سوربريز العيد ميلادها. وشفت الرجال اليوتيوبرز تركيين او اليوتيوبرز التركيات مصورين راجلهم دار لهم سوربريز فاخذه فكره
وحتى هو مشى دار لي هذاك الشيء. يمكن ما كيتفرجش ولكن نهار يقلب في يوتيوب غيلقى ايتترا ايتترا. هادشي اللي كيستافدوا الناس، كيستافدوا افكار، كيستافدوا واحد الحماس. شتي غير الماكياج فاش كتنوضي تماكي، انا قسما بالله كنكون صحاباتي اولا يوتيوبرز اولا بلوغرز متبعاهم كيحطوا تصويره ماكين وانا حالتي حاله اولا شي توتوريال ميك اب، كنقول شي ساهله في 10 دقائق ماكياج. انا والله تنوض كنحط الفيديو قدامي، كنحط الماكياج قدامي، كنماكي وكندور بالحاله، كندير ماسك، كتنوض تحمسك، كتشوف هكا كتقولي تشهيت الماكي، كتنوضي تماكي وتقابل راسك وترجع لك النفسيه. فهادشي كتستافدوا من توتوريالز ميك اب. فاحنا دزنا على هادشي كامل اللي كتلقاو في يوتيوب في القناه ديالي. ندوزو للتشالنج. تشالنجز كتملوا يوميا الروتين. يوميا كنحمسكم كتنوضوا تشقاو، كتنوضوا ديروا وصفات طيبه، كتنوضوا تماكيو. بعض المرات الانسان كيبغي يضحك، كيبغي يتسلى، يعني انسان بطبيعته من حقه ياكل، من حقه يدخل طواليت حاشاكم، من حقه ينعس. هادشي فطري اللي الا ما كانش ما يعيش الانسان كيف ما كان ملك رئيس فقير غني كبير صغير. كنهضروا في اللوجيك. واللي اللي زعما اللي عنده الوجه يقول لي ما عندكش الحق في هذه، حتى هذه غيتقابحوا فيها. ف واحد راسي كنهضر مع الصباح فقلت لكم ومن حقه يتسلى. انسان بطبعه هكا، راه ولد صغير، ولدي اولا ولد كلكم تحطيش تشري لي هذاك البارك ديال الالعاب الصغير اللي فيه بونجا كتزلبش وفي الجناب هكا توب باش ما يفتحش راسو، وديري لي الالعاب موسط منه، حطيه نص ساعه تشوف شنو غيبدا يبكي باغي يخرج من تما. ها هو كيتسلى كيلعب، ولكن من اشنو غيبغي؟ غتحطيه قدام التلفاز عاوتاني واحد 4 ساعات غيمل. الانسان كيبغي يبدل، انسان بطبعه. ملي كتبدلي كديري تشالنجز انت وراجلك هكا، ما يخشيو لك راسك في الماء، كتضحكوا، كتسولي اسئله محرجه، كتلعبوا كارطه حكيم، كيضحك الواحد بحال انت اللي لاعبه. فاش كتكون لعبه مع شي واحد كارطه حكيم وتحكموا على واحد وتضحكوا عليه فاش يدير الحكمه، نفس الحاجه كتفرجي فيها. لي برانك حتى هما كيضحكوكم، كديروا كتشوقي المقلب دارتو فيه تيق، شوفوا شنو وقع، شنو ردة الفعل ديالو فاش قالت ليه راه كاميرا غير كاميرا خفيه، وزيد خطفت راجلي انا فاش تلاقيت معاه ما كانش حتى مصاحب. ديك الساعه انا فاش تلاقيت معاه ما كانش حتى مصاحب. شوفوا خرجوا قصه جديده. خطفت الراجل، خطفتو ليك يا حبيبي، اجي ردوا ليك. وثاني حاجه ما كايناش حاجه اسمها تخطف في الراجل اللي كان مرته معمره ليه عينه ما غايشوف شي وحده من غيرها. مرته، صاحبته، خطيبته، كيف ما كان ما غاديش يشوف من غيرها. انا ما كنامنش بقضيه ديال خطفت الراجل. الله يحفظ شي نهار راجلي يغضرني ولا يجيب لي الضره، والله ما نتحاسب مع المراه ولا نقرب ليها. الحاجه الوحيده اللي نقدر نقول لها الا كانت عارفه هو مزوج ولات مع داكشي، علاش ما كنبغيش نقرا لي كومونتير حيت كيتلفون على الهضره. اللي نقدر نقول للمراه مثلا كنتي عارفه مزوج، مدلوله مني عارفه مزوج وقابله تكوني معاه، ما عندكش الشخصيه، ما عندكش كاركتر اتسيتيرا. شي حاجه اخرى خطفتيه لي ولا كذا، كون كان كيبغيني اصلا ما غيشوفش فيها. تدينا وهو شنو، انا ماشي من النوع اللي نقدر يعني ما كتجينيش المراه غدرك واحد التصفيقه غيستاهلها، غتحطيه القاصح وغتزيدي. اما باش تبداي وهادي صافي، حيت ما كيبغيكش، ما يستاهلش تزيدي معاه كلمه تضيعيها. ندوز في الموضوع، نكملوا الموضوع ديالنا، ما نبقاش نقرا لي كومونتير. فسالينا من الموضوع ديال اي حاجه تلقاوها في قناتي درت عليها. برانكس، تشالنجز، توتوريالز ميك اب، روتينات او ديال شقاء او عشاء رومانسي، شي حاجات اللي شخصيين اللي حنا ما كنشوفوهمش كشخصيين. اصلا حياتي كلها عارفينها شنو بقى شخصي. النهار الاول يموت الموش، النهار الاول انا بديت كنبارطاجي معكم كلشي. فاش ما كنبقاش نبارطاجي كتبداو تقولوا ماجده وليتي متصنعه، ماجده فين هي ماجده قديمه، ماجده ما وليتيش ما وليتيش صريحه معنا بحال كلشي، ماجده وليتي كذابه.
فاش كان حيت صافي النهار الاول يموت الموش كاينين دي يوتيوبرز داخلين القناه ديالهم ما عارفين عليهم واش مزوجه واش مطلقه حتى حاجه ما كتعرفي عليها. كتعرفي على داكشي اللي كدير. ما عمرك شايفه ولدها، ما عمرك شايفه راجلها، فكتولي فيها هكاك. صدينا نهار غتسولها غتقول لكم حياتي الشخصيه ما بغيتش نبارطاجيها في القناه. فشنو غادي تقول لا ما عندكم ما تقولوا. النهار الاول ما بارطاجيتهاش، مي انا النهار الاول بارطاجيت كلشي. اش بقى ما يتخبى؟ الا ما بقيتش كنبارطاجي شي دابا ما بقاش نبارطاجي راجلي حيت هو ما بغاش، حيت كيعايروه كيدخلوا البريفي يعايروه كيدخلوا لي كومونتير وصحاب حسنات بلا عجز عليهم يبارطاجيو بالتركيه ويكتبوا لي ويعايروه. ما بقاش باغي يبان. وكنبغي نبينو بزاف داكشي اللي كيبين لكم انه في الفيديوهات ماشي مرتاح كالعاده. كيف شحال هادي كان كيضحك فبنادم كيبدا يقول لك ما نديهاش فيك، ما مسوقش لك راجلك. الوغ انا في الاول كانوا بداو كيقولوا لنا ما محترمينش، كان كيجي يبوسني في حنكي او لا نابورت كوا، ما شي حاجه كثر والو. يعني بابا راه كيبوسني في حنكي، خويا راه كيبوسني في حنكي، ابسط حاجه. كاينين اللي ما مزوجينش غير مصاحبين ودايرين قناه والعلالي وهادي، والناس كيتسناوهم في لي كومونتير رجعوا مع بعضياتكم، رجع مع فلان، رجعي مع فلان، رجع مع هذا، ولي بيزو بوشا بوش في المينياتور، وبنادم فرحان بحال كيتفرج فيلم تركي. بنادم فرحان. ولكن ملي انا راجل يبوسني في حنكي كتولي عين. والله عارفين شريفين. لا سمحوا لي انا كنهضر بيان سور على الفئه اللي كتنتقد. حبابي ما كنهضرش عليكم. الوغ الناس اللي كيبغيوني اكيد ماشي ليكم هاد الهضره، حيت بنادم كياخذها بالقلب. انا عارفه هاد الفيديو حتى هو غيتقطع، انا جايه للتقطاع، غادي يتقطع وغيهزوا منه غير لقطه بحال راني كنعرف الناس ويلصقوا ويقادوا ويحطوه. والناس بزاف ملي كيشوفوه ما كيرجعوش يشوفوا الفيديو الاصلي ولا ما شايفينش اللايف. فالناس اللي كيقولوا لي شوفي الطبيب، راني شفت الطبيب وما عندي والو. هذه وحده حتى هي غنجاوب لك الموضوع. الوغ قلت لكم كنهضر على ديك الفئه فين كنا. بارطاجيت معكم النهار الاول راجلي ما بقاش بغى يبان. قلت لكم فاش كنت في الاول قلت لي جمع راسك في الفيديوهات، حدك يدي تشدها، بغيتي تبوس لي يدي راسي مرحبا، شي حاجه اخرى ما تزيدش. صافي كتبين الاهتمام ديالك، بغيتي تعمل سبونطاني حيت بنادم كيفهم غلط وكيعايرو كيقول لك كديروا النسخ في الفيديوهات، فهو ما بقاش مرتاح في الفيديوهات ولا جا مع راسو حاضي مع راسو. وكيفاش بغيتو الانسان هو في فيديو حاضي راسو كذا، يعني ماشي سبونطاني. كيفاش بغيتو يبان لكم انت حاضيه راسك هادي؟ فغادي تباني بانك كاع رجل خلاوه تواركه، يعني ماشي طبيعيه بحال ما حاملاش تباني اصلا. ومني هكا عاوتاني اش قالك؟ ما نديهاش فيك، ما نسوقش لك، انت اللي تابع. مني مهتم كديروا المسخ، مني ما مني جا مع راسو في الفيديو سميتو لا نصوروا لكم حنا نديروا كاميرا في الدار عاد ترتاح واقع. فما كتعرفش منين تشد بنادم. درتيه هكا ماسخه، درتيه هكا جا مع راسك وما كتبين حتى حاجه، كتحاولي ما امكن تجمع راسك و راجلك ما عندكش حق اصلا تبداي تقولي راجلك جمع راسك ما ديرش هكا ما ديرش هكا. راجلك يعني بزاف الناس يعني ما كيفهموش بان هذه القضيه بوحدها راه غادي تقلقوا. هو اكثر انه اجنبي مثلا مغربي عارف العقليه ديال المغاربه، عارف بانهم ما يقبلوش بحال هذوك اللقطات في الفيديوهات، فغيتفاهم مرتو. هو ما غيتناش تقول عليه من هو جا مع راسو حيت عارف الناس. هو ما عارفش انا التواركه دخلوا لليوتيوب عادي عايشين بحال داكشي اللي كتشوفوا في افلام، عايشين ما كاينش اللي كينتقدهم، كلشي كيقول لهم واو على كوبل زوين. فانا كنمشي على حسب الثقافه ديالي، ملي كنبغي هو نمشي على حسب الثقافه ديالنا حتى حنا، فالطبيعي انه غادي يكون معصب في الفيديوهات. ايوا نوضوا نتوما لا ما بديهاش في هادي. المهم دزنا هادوك صحاب حساس كاع ما كنتسوق لهم. اليوم هضرت عليهم غير حيت قررت نهضر على كلشي. فتنا هذا الموضوع. الوغ قلت لكم من الاول كنت كنبارطاجي كلشي، في الاول كنت كنبارطاجي كلشي زوين، انرجي بوزيتيف اللي خاصني اصلا، هادشي هو اللي خاصو يكون. فبداو الناس
وعلى حياة عندك ما فيش الحياة، وعايشين هادي وفلوس اليوتيوب، ودايرين وفاعلين وتاركين، وهادي وما حاسينش بالناس وكتعيقوا علينا في فيديو، وهاتورهم هادي هادوك لي تورهم ماشي تباع الصيص. الناس اللي كيطلبوهم يمكن انتي باغا تفرشي دارك كتاخدي افكار على الديكورات، اللون يمكن حيره في اللون ديال الفوتوي، فاش كتشوفي انتي داكشي اللي كترسمي في مخك كتشوفي هاد الدار مثلا ديال هاد اليوتيوبرز دايره فوتو في الكريوان، هادي دايره غوز، هادي دايره حمر، هادي دايره زرق، هادي دايره شيبي. ملي كتشوفيهم كلهم محطوطين قدامك بالديكور وداكشي كتقرري، ما كيبقاش عندك. دابا انت غير كتخيلي الصالون ديالك غيكون فاش كتشوفيه محطوط قدامك، هذا هو اللون اللي بغيت، هذا هو الصالون اللي بغيت انا عندي في الدار. كتقولي حتى هذا كيفيد، ما تقولوش لي فيديوهات ما كيفيدوش. انا شخصيا فاش بغيت نفرش الصالون نبدل الفوتو بقيت نقلب، شفت بزاف، شفت بغيت شي لون يفتح لي الصالون، الديكورات ما كنجيش وكناخذ، كنمشي كنقلب في الديور اشنو دايره حدا التلفازه، اشنو دايره هنا الغوز، اش من لون مستعملين معاه الذهبي، دونك هو اللي كيجي، ما غاديش يجي الكغي ايتترا ايتترا. كنمشي نقلب ديكور، كنحاول نقلب هذاك اللي لقيت في الفيديو في هذيك الدار، ملي ما كنلقاش كنحاول نقلب على شي حاجه قريبه لي. هذه وحده على التورهم اللي تبع الصيص. فقلت لكم الناس كيبداو يقولوا كتبعصوا علينا، كديروا لينا، كتفعلوا لينا، كتركوا لينا، وزيدوا زيد. انا حيت الفلتر، كيقولوا لي حيد الفلتر، وزيدوا زيد. طلعي كنزه واخا انا نطلع. علاش تعيري ولدك كتقول ليه تاكل السم؟ اولا ما قلتهاش، اللقطه مقطعه، وترجعوا الفيديو غادي تشوفوا داكشي. انا جايه لداك الموضوع، غنخلي داكشي ايطاب باغ ايطاب حتى لهاد اللقطه. كنعاود لكم دابا من نهار بديت يوتيوب حتى لهاد اللقطه. ما خصنيش نقرا لي كومونتير حيت كنت فين وصلت. وقفي التعليقات، ما يمكنش نوقفهم، كيفاش غنوقف؟ داش في كومونتير خامجين والله. الا كاينين واحد الناس عايشين على الكره الارضيه كامله، حتى التواركه كنتفرج في اليوتيوبرز كيجاوبوا على لي كومونتير تما كيعانيو. كاينين واحد الناس في الكره الارضيه كامله من كاع البلدان، الناس طلبوا حجر، عقليتهم خامجه واحد. كاينين واحد في كل البلاد كتلقاي. ف بنات فكروني فين كنت، فين كنت. على الناس كانوا كيبداو يقولوا كيسحبوا حياتك. كاينين بزاف البنات دايرين قدوه. كنعرف بنات اللي عندهم 15 عام معلقين تصاوري في بيت النعاس ديالهم كامل وكيصوروا ليا ليكرون ديال التليفون بلاصه ما يديروا شي ممثل واعر ولا سعد مجرد دايريني انا. كنعرف بنات وكيصيفطوا لي وكيحماقوا عليا وكيبكيو. عرفتوا كاينه البنت اللي امها عيطت لي وقالت لي ندير مفاجاه لبنتي عافاك، غنعيط لك ابيل فيديو ندوزك ليها. فبنات دايرين قدوه، وانتي ملي كتبيني لهم الحياه واعره رومانسيه، الحب، لافي اون غوز، الحياه زوينه وكلشي زوين. الدريه فاش كتكبر على داك الاساس، كتخرج الواقع كتلقى حاجه اخرى. وقولوا لي كذوب، كتخرج الواقع كتلقى حاجه اخرى. تخيلوا معايا وحده غتزوج بتركي غتمشي تزوج به على اساس كانت كتشوف مجده عايشه حياه زوينه ولكن انا ماشي حياتي الحمد لله زوينه، ولكن حتى انا كنعيش مشاكل، حتى انا كنعيش ظروف اللي كتعيشهم اي مرأة متزوجه. ما تقولوش ليا. البنت الا كنت انا كنبارطاجي لها غير داكشي الزوين كيف ما كيقولوا في لي كومونتير واو غادي تمشي تزوج بتركي على اساس راه الحياه واعره. فملي غادي يجي قدامها المشاكل شنو؟ غتولي ماجده اللي دمرت حياتها، ماجده اللي بينت لها راه التركي واعر، التركي كيشقى، التركي كيدير كلشي، التركي داير ليا غير، التركي مهتم بيا، التركي يوميا كيقرا ليا الشعر، التركي ما وقفي سناء. كيفاش نوقف هما سناء؟ ما عرفتش، ما كنعرفش، ما كنديرش لايف بزاف انا. قولوا لي كيفاش
ما بقاش نشوف فيهم. ما عرفتش كيفاش نديزاكتيفيهم. بلاتي نحاول. بلاصه فيها تكتبي كاين 3 نقاط فين تكتبي. وي هاي ديزاكتيفي لي كومونتير. اوكي مزيان دابا. ميرسي ثناء ميرسي بوكو. فقلت لكم هاد البنت ملي غتخرج للواقع غتجي لتركيا، حيت ماجده مشات لتركيا وتزوجت وهادي وعايشه زوين. غادي جاني راسي غريب غنهضر بلا لي كومونتير، فماشي مشكل. على اساس شافت ماجده بغات دير بحالها، فمني غادي تجي غتزوج بتركي غتكتشف بانه حتى هو غيقل الاهتمام من بعد، حتى هو غيدير لها بابتي وما يديهاش فيها وهي جالسه حداه، حتى هو غتجي الوقت اللي ما غاديش في الاول راه الشقه وكلشي عاونوك الطياب والهدايا فيما جاي بورده وخا يقطعها غير من الجرده. فعلا كان هذا الشيء في الاول. حتى في المغرب غادي يكون، ماشي كنقول لكم انا مغاربه، الراجل راجل والانسان انسان. يعني الراجل حتى هو كيدوز واحد الوقيته ملي كتبقاو ديما مع بعضياتكم ما كيبقاش داك الشوق وداك الحماس وداك الشغف والحب اللي كان الاول. وين الحب بقى كتولي اكثر من الحب، احترام، الالفه كيولي مولفك، ما يقدرش يعيش بلا بيك، ولا في صباحاته معاك ولا في مساياته معاك. ولكن ما كيبقاش الحب ديك الحماس الاول ديال الشوق. اكيد لا، اكيد لا. فهي غتزوج على داك الاساس، حيت ماجده كتبارطاجي غير داكشي. حنا كنبغيو بعضياتنا وحنا هادي وراجلي دار ليا رومانسي لا. فاش قلت انا بنادم اللي كيقول واو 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 بزاف كيقولوا كتكذبوا حتى نتوما عايشين هادي وبنادم كيتيقكم وهادي والدريات بارطاجيت معكم كلشي بالمره وزوينه، وهذا كان غلط. حيت كيحسب ليا كيتبعوني ناس بيان سور كنهضر على ديك الفئه، كاينين الناس متفاهمين كيتبعوني، كيحسب ليا بان كاع الناس بحالي وكاع الناس متفاهمين وكاع الناس عارفين الدنيا وشنو فيها وعارفين الواقع، ومني غنبارطاجي داكشي معاهم كيحسب ليا غادي يفهموني، غادي يقول لي وي ماجده الدنيا صعيبه وكذا، وهذه غينصحوني بوتيتر باش نحسن من حياتي، غينصحوني يمكن البنات اللي متزوجات وعندهم ولاد ينصحوني كيفاش داروا هما حتى تاقلموا مع هذيك الحياه، كيف ما انا كنصحهم وكنقول لهم واش واقع مثلا جربت الغربه وشحال صعيبه. ما بخلتش عليكم ونصحت في الفيديوهات، ماشي كنكذب عليكم جيو لتركيا قلت لكم البنات اخيب حاجه، قلت لكم لي كوتي بوزيتيف ولي كوتي نيجاتيف، قلت لكم اخيب حاجه في الغربه هي ما يكون عندك فين تمشي. بغيتي غير تخاصم مع راجلك تعطيه درس، بغيتي يعيش بلا بك واحد الشهر معززه مكرمه عند والديك، هنا لا ما غاديش تقدري ديرها. شحال قدك تبقاي متقله على عائله راجلك مثلا؟ حتى انا عندي بحال ماما نقدر نمشي عندها ما تدخلش ولدها الدار ودخلني انا، ما حدي انا تما نقول لها بغيتش نشوف والله ما تدخلوا. صاحبتك شحال الا ما كانش عندك فلوسك بيان سور ودارك اولا فين تشدي اوتيل في واحد الشهر اولا تكري دار واحد الشهر ما عندكش كيفاش كترجعي بز منك مقلقه وما حاملاش تبقاي في ديك الدار كترجعي لديك الدار. فنصحتكم الوغ كيف قلت لكم باش ما نكونش كنخدع الناس وكيشوفوا كلشي اون غوز وكلشي زوين، قلت غنبارطاجي كلشي. 7 سنين وانا في يوتيوب، راه 7 سنين عمر ديال دري صغير، عمر ديال دري صغير تدخل التحضيري. يعني يمكن كاينه شي بنت دابا اللي من نهار ولدات ولا من نهار حملات وهي متبعاني ولدها كيمشي للتحضيري دابا. شحال كتعرفني هاد البنت؟ يمكن كتشوفني اكثر من ما اختها، يمكن كتمشي عند ما 2 مرات في السيمانه، ولا يمكن ما في مدينه اخرى كتمشي عندها مره في 3 شهور، وانا كتشوفني كل نهار فيديو في لايف في الانستغرام في لي ستوري. كيفاش ولينا في نظركم خواتات؟ يعني خواتات، واخا انا ما كنشوفكمش كاملين ولكن ما كنعرفكمش كاملين، ولكن لي كومونتير فاش كندير لي لايف كنتواصلوا كناخذ نصائحكم. خير دليل هذاك النهار البغرير صايبتو بالطريقه ديالكم، بحال معيطه شي صاحبتي ابيل فيديو وكنقول لها قولي لي كيفاش ندير، اولا بحال معيطه لماما كنقول لها ماما كيفاش نصايب هاد الدجاج اولا كذا. فقولوا لي واش كاين اكثر من هاد الانسجام؟ يعني هاد تاقلمت معاكم انا ولات حياتي اي حاجه كتوقع بحال فاش كتعيطي او الله يجعل ما عرفتش وقع في الدار كتعيطي لماما كابي الفيديو تعاودي لها خاصك تعاودي شي حاجه. انا وليت هكاك كنشد الكاميرا يدي بلا ما نحس كتحل الكاميرا هكاك. حيت تخيلوا معايا 7 سنين وانا واخا في هذوك الاعوام الاولى ما كنتش هكا، كنت مره في السيمانه، مره 2 مرات 3 المرات في السيمانه، قولوا واحد 3 سنين دابا ولا 4 سنين
انا ملي كنفيق بقى في فراشي كنمشي نديرها نغسل وجهي، السلام عليكم، بدات صباح الخير، انا غنتغدى، انا غنتعشى، انا درت هادي، انا درت هادي، انا درت هادي، يلا البنات صبحوا على خير، انا غنمشي نعس وكندخل الفراش. كنهضر معكم اكثر ما كنهضر مع راجلي ولا مع والديا. والدي يمكن كنهضر معاهم مره واحده في النهار ابي الفيديو، نتوما من الصباح حتى الليل. تخيلوا 3 سنين او 4 سنين. راه صاحبتك الا بقيتي 3 سنين او لا عام الصباح تعيطي لها ابي الفيديو تبقاو تحطوا حتى الليل وتقول لها صباح الخير انا غنعس، راه غادي تولي تعاودي لها كلشي في نظركم. لا، غادي تولي تعاودي لها كلشي. فحتى انا قلت اجي يعني 7 سنين وانا في يوتيوب كيعرفوا عليا كلشي بزاف بزاف بزاف، اصلا كيعرفوا كلشي، ما بقى والو، نبارطاجيو داكشي بالزوينه وبالخايبه. بعض الناس كيشوفوا بان كيشوفوا في التصاور اللي كاين ماكياج كاين هادي واو مكمل، يعني هذه كامله بارفيت ما فيهاش كسور خلاوط هكا، ما فيها حتى عيب. بورطون حتى حنا بنادم، حتى حنا ماشي غوبه، حتى حنا عندنا قلب، حتى حنا كنضاربوا مع رجالتنا، حتى حنا واخا كتشوفونا هنا شخصيه قويه وكذا، حتى حنا كنضعفوا بعض المرات، كتبكي كتبغي تفرقعي، كتولي ما باغا والو من الحياه بعض المرات. حتى حنا بحالنا بحالكم، كتسدي عليك في البيت كتنخصي كتنوضي، كلنا بحالكم. هادشي اللي كينساوه الناس، وهادشي اللي حاولت الناس نفكرهم فيه من خلال الفيديوهات ديالي العفويه اللي كنعاود فيها كلشي عليا. ولكن اكتشفت انني غلطت. غلط يعني ماشي انا اللي غلطت اون فيت، الناس اللي كنهضر معاهم ماشي كلهم، واحد الفئه ديال الناس اللي كنستهدفهم في الفيديوهات هما القلوبه. شكرا على القلوبه. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، حيت وليت من هذا النهار غادي نحس بهضرتي، هادشي اللي بغيتو التصنع. من هذا النهار غادي نولي نحس بهضرتي، داكشي علاش كنحسبها باش نخرجها، حيت بعض اعداء النجاح كيقطعوا لك واحد الوقيته كيحطوها والناس كيسحبوها بصح. انا جايه لهادي النقطه اللي فايده الكاس، انا كنبارطاجي معكم كلشي. النقطه اللي فايده الكاس دارنيغمون انا من ورا الولاده راه ماما شافتني كنت كنقلب على دي بسيكولوج هنا ابار، حنا كيصيفطونا عند بسيكولوج هنا. الناس اللي عايشين في تركيا اولا في اوروبا راه عارفينها. اون فوا كتولدي السبيطار دار جلبه لولدي النهار الاول فاش تزاد، صيفطني السبيطار ديالنا ديال الحومه. حنا عندنا في كل حومه شي 3 السبيطارات ديال حومه وحده. فالسبيطار عندنا صغيور فيه واحد 4 ديال لي كابين ديال الاطباء، وحده ديال الجلبه ديال التحاليل وكلشي. صغيور كيكونوا مقيدين فيه شي 100 واحد، يعني صغيور كيهتموا بك غير انت وكلشي، يعني كل واحد كيعطيو حقه. ماشي صيفطونا لهذاك درنا ليه نهار اش ما عرفتش شحال. المهم بدينا الجلب. اون فوا مشيت كيعطيوك نصائح على من ورا الولاده، كتعمري واحد الورقه باش يعرفوك واش جاك اكتئاب نفسي او لا. كيصيفطوك للسبيطار، ماما شافت كدوزي الدري على ودنو واش كيسمع. ضربتني ودني واش الدري كيسمع، كتصفر ودني وقيلا طلع لي طونس، ما تسدات لي وكتصفر طلعت لي سخانه. فكيصيفطوك تشوفي الدري واش كيسمع مزيان، كيشوفوا لي العظم ديالنا عظام وكل. المهم هذاك النهار مشيت للسبيطار درت على 26 طبيب، ماشي هكاك بالغ دابا بالتعبير المجازي، ولكن راه ماما كانت معايا من طبيب لطبيب من طبيب لطبيب كيفليو الدري من راسو حتى لرجليه، وما كينساوش الام طونسيون ديالها كلشي ديالها كلشي. وكيصيفطوك عند طبيب نفسي اللي كيدرس النفسيه ديالك واش جاك اكتئاب ما بعد الولاده، وكيبقى متابعك حتى يكبر الدري يوصل على الاقل عام ولا اكثر. الا شاف عندك شي مشكل بيان سور غيشدك اكثر، الا ما شافش عندك مشكل كتبقاي تمشي عنده من واحد شهر شهرين وزيد. فالطبيب عمره ما قال لي انني عندي شي مشكل نفسي. بالنسبه للناس اللي كيقولوا عندي مشاكل نفسيه طبيعيه لهاد الناس. انا اصلا عندي العصب كنشرب هذه الدواء مني كنت صغيره وفاش حمل جاني بو مزوي كمل ليا اللي بقى، ما كناكل ما والو، ما عنديش حتى حاجه. العصب طبيعي اصلا كاع الناس فيهم العصب، غير كاين واحد الناس اللي كيضطروا يشربوا عليه الدواء باش يتهدوا. فانا العصب ديالي ما كنشربش دواء ديال العصب بحال كزاناكس ولا شي حاجه اللي كتغيب الواحد، كنشرب مغنيسيوم وما عرفتش شنو في اخر. المهم كي ريلاكسي ما كينعسنيش. فمني كنت كنقرا وكلشي كنت كنشرب الدواء. انا قررت نسالي هضرتي وغادي ندير شنو. فانا طبيعيه بعدا من هاد الناحيه ديال الطبيب اللي كيقول سير عند الطبيب طبيعيه
والعقل ديالي في محله. سينو كانت غادي تبان عليا. في نظركم واش كون كان عندي اضطرابات نفسيه غنقدر نصور لكم فيديو، غنقدر نحل هاد اللايف كون كانت اضطرابات نفسيه؟ واش في نظركم هذاك الفيديو اللي شفتو ديال نهار بكيت فاش قلت لك قلت غنعيط لراجلي يهز مرتي يدي عند ماما، واش في نظركم في هذاك النهار هذاك الفيديو اللي صورته راه كان فيه 70 دقيقه و5 ولا 6 سوايع وانا كنمونطي فيه، كون كان عندي اضطرابات نفسيه واش غنقد نبقى مضاربه مع فيديو بالدقيقه وبالثانيه ما خصكش تفلتيها بالثانيه والدقيقه ودير لي الموسيقى ودير لي هادي ودير لي كذا ونقص الصوت ديال الموسيقى وزيد الصوت ديال الهضره وهذا العصب كله ديال 5 دقائق، واش كنت غنقد عليه كون كان عندي اضطراب نفسي؟ غنضرب بيسان نقلب نقول حد عليا، ما يمكنش. فبالنسبه لذاك الفيديو انا دابا وضحنا ان ما عنديش اضطراب نفسي، عندي عادي تعبانه نفسيا اي واحد كيحس بهذه. نوضحنا هذه نوضح الكلمه ديال تاكلوا السم. اولا قلتها وغتلاحظوا النبره ديالي كنضحك مع ولدي. ثانيا ما قلتهاش لولدي. ثالثا قلت لكم طيب دير هذه ما مطيباش تاكلوا السم بحال هكا، ما مطيباش تاكلوا السم. ما كيقول وعاقول يا عباد الله واش ما كاين. انا الوحيده المغربيه اللي كنقولها دابا غنحل لي كومونتير اكتبوا لي كومونتير دابا قولوا لي واش انا الوحيده المغربيه العار اي وحده تكتب دابا واش معمر امها ولا اختها ولا شحال ما قال ليها ولا ما سمعتهاش في لونطوراج ديالها قالت لها تاكل السم. العار ما جاوبوني عاد نكمل. غير اللي قالت لي زعما ما عمرني سمعت ماما قالتها ولا شي حاجه غنعرفها كدابه نطيرها زرافي. طلعت لي سخانه. عندي كنقول ما اكثر الناس اللي كيبغيو الصراحه. انا بعدا سمعت حياتي كامله ماما كتكون في كوزينه وقالوا لنا كثر ماما ديما كتقولها سير ملي قالتها ماجده ولات حرام ولات ماجده مريضه نفسيه وخاصهم يحيدوا ليها الدري فغي سير عادي سير الله اكبر عادي الله اكبر الفجر كيأذن. ما عرفتش علاش جاتني بكيه ما بغيتش نبكي كيقول لك بكايه بزاف. كاينه ما عرفتش كنبورش انا ملي كنقول شي حاجه وباغا بنادم يعطيني الحق فيها كو يأذن عليها بحال ربي كيقول لك عندنا الحق انت ما عندك ما تقول، حيت كنقول لا شي حاجه كتقول لك على قولة الله اكبر يعني ها قلتها لك يعني راه بصح عادي كلشي كيقول لك عادي. طلعت لي سخانه وما غنبكيش غنولي نشد راسي ما غنبقاش نتعامل بعفويه حيت لا بكيت دراما كون جات لكم تمثيليه جديده وكتبكي مبقيتش غنبكي ولا بكيت وخا يدي تسبقني وتشد الكاميرا غنمسح داك الفيديو ما غنلوحوش. تصنع من دابا لهنا اسمحوا لي ماشي تصنع ما غاديش نتصنع ولا نكذب غير هي شي حاجه على حياتي الشخصيه بقيتوش غتعرفوها. خارجه مع راجلي ولدي غنصور خارجه مع راجلي حنا خارجين كذا تخاصمت انا وراجلي درت هكا مثلا ولدي مرض انا غادا بيه للطبيب ما نبارطاجيهاش اي حاجه داكشي اللي كنت كنبارطاجي بالتفصيل بالدقيقه على نهاري حتى حاجه ما غتبقى من داكشي حتى حاجه حيت تعلمت الدرس. عادي كلشي كيكتب لنا عادي دونك العالم المغرب كله عادي يقول تاكلوا السم. انا اللي ملي كنقولها كتولي عندي اضطرابات نفسيه ومسطيه وخاصني الطبيب وخاصني يحيدوا لي الدري. قال لي فاصوليا لين فايده لنا هذه واحد الكلمه تركيه. اجيو دابا الفوائد ديال الفاصوليا. فوائد ديال الفاصوليا هما صحاب الحسنات صحاب لي باج اللي تواصلت معهم اختي قالت لهم علاش درتوا الفيديو هكا وقطعتوا هاد اللقطه ودرتوا هاد اللقطه قالوا لا باغي نديروا البوز واخا ما كاينش مشكل. لقيت واحد في يوتيوب كاتب مجد دعات على ولا اولا انا قلت نطيب صب ندير هذه وكل ما نطيباش تاكلوا السب في البلاصه. هانتوما الفيديو انا رجعته بريفي حيت ناض عليه الجدل غادي نعاود دابا نردو بوبليك دابا وغادي يرجع بالليفيو ديالو بكلشي باش ما تصحابوش فيديو جديد يلا بدا واحد في جوج فيو
غنرجعو بريفي دابا من ورا هاد اللايف. سيروا عافاكم الله يرضي عليكم عاود اللقطه. قلت ما مطيباش تاكلوا السم، وانا نقول ترجمتها لولدي قلت ليه زكميين، وانا نقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا ربي تسمح لي الله يحفظهم الله يحفظهم. واحد مسطي ما غيراجعش راسو في نفس الوقت. وقلتها وانا كنضحك بديت كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا قدرت نقطع اللقطه غنحطها لكم هنا فورا ستوري. انا اليوم قلتها لراجلي التركي عادي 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 عادي. انا ماما كنا كنبقاو لاصقين بها في الكوزينه، خويا يقول لها ماما حط ليا ماما تاكلوا السم ان شاء الله، كتقول لنا هكا عادي جدا. قلتي الله يسمح لي قلتها هاي الدريه، قلتها رجعوا للفيديو الكذوب على الميت، الفيديو راه هو باقي. قلت يا ربي تسمح لي حيت دعيت وقلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعني نعلت الشيطان حيت خاصك فاش تعصب تقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم باش ترجع تهدى الاعصاب. كتنعس الشيطان الله ينعلو ويخزيه اللي كي يزيد يطلع فيك العافيه. يعني قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم باش نتهدوا، وقلت يا ربي تسمح لي حيت دعيت واخا غير بالضحك، حيت واخا بالضحك الدعوه ما فيهاش الضحك ولا لا، وقلت الله يحفظهم باش نعاود نسحب الدعوه. فناضوا صحاب الحسنات قطعوا تاكلوا السم، وانا مقابل معايا ولدي بوحدها وكاتبين ماجده كتدعي على ولدها. كأنا الموضوع ماشي هكا. بزاف الناس شافوه ما شافوش الفيديو الاصلي. انا كنعرف بنادم اللي بعقله غادي يشوف الفيديو اولا ما غاديش ينتقد قبل ما يعرف الموضوع. باينه ماجده ماشي جات ودارت فيديو قالت لي تاكل السم وقطعاته، باينه لقطه مأخوذه من فلوغ. ف غادي نمشي انا لا انا بعدا فاش كنسمع شي خبر كنمشي نبدا نقلب في يوتيوب باغا نعرف باغا نشوف الفيديو الاصلي، رغم انني ما كنكومونتيش مي كيضرني راسي طبيعي حب الاستطلاع. فغادي تمشي الفيديو غادي تفرج فيه كامل تشوف اللقطه كامل وديك الساعه اللي بغيتي تقول بغيتي تغاضى على ديك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم زادوا فيه فريمون زادوا فيه زادوا فيه ماشي غير زادوا فيه زادوا فيه كيطلعوا البنادم هنا ماشي هنا. هاد الكلمه ما فيها والو وما فهمتش انا راه ما فيها والو. الكلمه اللي ما نقدرش ندير على اللايف وندير اتشكلا ما خلاو جوستيفيكاسيون طويله بحال هكا. فقطعوا اللقطه وكاتبين ماجده كتدعي على ولدها. هذه مسطيه، هذه عندها اضطرابات نفسيه لطفا عافاكم الناس اللي في تركيا يديروا التدخل. غنهضر على هادو. اولا انا هضرت بالادب مع واحد كاتب ماجده كدعي على ولدها في يوتيوب، كتبت ليه في كومونتير وباقي الكومونتير دابا ما عقلتش حتى على سميتو. دخلوا عنده صيفطوا لي اللين ديالو انا نكتب ليه عافاك الكونسيبت ديالك في القناه هو الرياكسيون على الناس والانتقاد. عادي انتقد الله يسهل عليك قلت ليه، ولكن حيد من العنوان ديال الفيديو ماجده كدعي على ولدها، حيت كاين اللي ما غاديش يتفرج في الفيديو غيقرا غير العنوان ويسحبها بصح. ميرسي كتبتها هكا بقمه الادب. جيت لقيتو ماشي غا هو بزاف شحال قد نهضر مع كل واحد ليس طومبي كل واحد غادي يتعلق من رجوله. ما تحد انا ما غادي نتحاسب على حد وتحد ما غيتحاسب عليا. انا اللي عليا هو ندير جوستيفيكاسيون الناس اللي كيبغيوني والناس اللي ممكن فهموا غلط والناس اللي ممكن ما شافوش فيديو كامل، رغم انهم حتى هما من واحد النقطه غالطين خاصهم يشوفوا الكامل فيديو كلشي. راه من القاضي المتهم ماشي كيجي حصلته زيد دخلوا الحبس كيجيب لي محامي يدافع على راسو كيعطيه الحق يهضر على راسو يدافع. كيشوفوا كيدرسوا الجريمه ومسرح الجريمه يشوفوا الموقع يشوفوا كل شيء عاد كيحكم عليه. راه ماشي كيقول اجي خويا ندخلك الحبس نسبه. يعني هذا القاضي يعني شكون هو واحد من البشر باش يجي يبدا يحكم عليك وهو ما شايفش ما عارفش اش وقع ما مفرجش حتى في الفيديو كامل. شكون هما باش يدخلوا فيك في حياتك الشخصيه؟ لا عندهم الحق. انا اللي دخلتهم كون انا ما دخلتهمش وما حذرتهمش. هذوك الفئه اللي كيعيروا كيدخلوا باغيين حياتك يشكلوها على يعجنوا على يديهم يديروا على قليب يديروا على جو سي با الشكل اللي بغاو هما، ولكن عندهم الحق. انا اللي عطيتهم الحق. كل نهار الاول ما عطيتهمش حق يدخلوا ما غاديش يدخلوا.
هذه وحده. ف ما عرفتش بالنسبه اللي قال لك دخلوا الناس اللي في تركيا. الا بغيتو دخلوا عند اليوتيوبرز اللي في تركيا اولا الناس اللي عارفين عايشين في تركيا وقول لهم يدخلوا. هذا اللي كيبين الجهل ديال هادو اللي كيقولوا علاش. واش غير جي قال لك ياخذوا منها ولدها، غاجي خذ الولد. هذا موضوع بوحدو. بغا ندخل في الحوار اختي دخليني. زهره تيزنيت واخا انا ندخلك. نكمل غير هادو ندخلك. فالبوليس اول ما غيجي غياخد الشهاده ديال الجيران كاملين. واش هاد الدري عايش فواحد السيتوياسيون اللي ما موالماش للدري. الطفل والحقوق الطفل والنفسيه ديال الطفل لا معنويا ولا ماديا، يعني جسديا فيزيكمون ولا بسيشيكمون. فالجيران غيقول ليه دايره لي غير ها ولدها تبارك الله، دايره لي غير ها. واش كيضربوا با ومو بزاف في الدار؟ هادشي اللي غادي يقدر يشكل الدري مشاكل نفسيه. غنقول ليه لا كنسمعوش القوات ما كنسمعوش. هما الشهادات ديال الجيران جبت فيهم ما جبتش فيهم ها تصويت واحد. غيدخلوا للدار اول حاجه غيشوفوا الوضعيه الماديه ديال الدري. غيجيو غيلقاوه احسن ماركه ديال الحليب كياخذها ديال 900 غرام. راه البنات كيشوفوا الحليب اللي كنستعمل ليه هيب اورغانيك ناتوريل. الماركه الوحيده اللي كتقدر تكتب اورغانيك حيت صعيب باش تكتب ناتوريل وهو ماشي ناتوريل. المفتشين يجيو داكشي صعيب باش تحمل مسؤوليه انك تكتب ناتوريل. ف احسن قلت لكم ديال 900 غرام كناخذها ب 360 درهم. ديال 400 غرام كناخذها 80 الله راجع قولوا 160 درهم. شوفوا شحال مصروفه في الشهر. كنكابروا وكنتقاتلوا واخا غاليه باش نوفروا للدري كاع لي فيتامين اللي محتاج في الحليب في كلشي باش الدري يكون بصحه مزيانه. والحمد لله هكذا. غيشوفوا ماركه ديال لانجات غاليه ديال كوش غاليه من احسن لي مارك باش الدري ما يوقع ليه لا طياب لا والو على قبل صحته. كيشوفوا دابا غيشوفوا الدري نورمالمون غيسولوا الجيران الدري عندو خاصو يدير 6 شهور 7 شهور عاد المشي يتخاد واخدين عليه على 4 شهور فرحانين. الكرسي ديال الماكله حتى هو تيولي يشد في راسو ويجلس مزيان كدا واخدين ليه تا على 5 شهور فرحانين. باغيين الدري باغيين نوفروا ليه كلشي. غادي يشوفوا الناس كياخذوا ناموسيه واخدين ليه 2 ناموسيات غير باش الدري يكون مرتاح من احسن لي كاليتي. المضاربه حتى هي مختاره ديال عندها الجنب ديال الصيف والكوتي ديال الشتاء. في الشتاء كتقلبها هنا باش تكون سخونه وفي البرد هنا باش ما تحرقوش في الشتاء. وفي الصيف كتقلبها الجهه الاخرى اللي ما فيهاش وفيها واحد القطن ديال الصيف اللي ما يخليش الدري يحرق ويتعرق بزاف يعرق بزاف. يعني غيشوفوا الديتاي ديالو كتقلب عليه هاد المراه هذه اللي باغيين ياخذوا ليها ولدها. ف ما فهمتش زوجي والله لسه ما فهمتش. فغادي يشوفوا بان هاد المراه اللي الناس شاكين بها انها ولدها معذب غيشوفوه بعدا ماديا موفرين ليه كاع داكشي اللي محتاج لاي طفل اكثر. كاينين مثلا مرتلوسي غا ناموسيه ديالها كتنعس ولا معها ولا كتفرش ليه في الارض ما تحت العوان. كل واحد على قدو. ما الا كان عندك خاصك ديري اللي عليك ياك. اي واحد يكون عنده ما غاديش يقصر من جهه ولادو. فملي غيشوفوا هادشي كامل غادي يشوفوه فيزيكمون. غيشوفوا الدوسي ديالو يمشيو عند هذاك سبيطار الحموم الطبيب ديالو اللي كنتبعو. غيقول ليه الدري كيف ما كيقولوا لينا الكيلو ديالو 10 مطلوسي ولده عنده عام ونص فيه 10 كيلو. ولدي تبارك الله عنده 7 شهور وفيه 10 كيلو الصرف. غيقول لي عنده كيلوات اللي خاصينه وكثر تبارك الله صحته هي هذيك. الجلبات ديالو كيداروا في وقتهم. لي فيتامين ديالو كيتعطاو فيما كيساليو لها كتجي تاخذ معنا لي فيتامين ديال هذه سميتها باش تسد ولا فيتامين ديال الغاز. لي فيتامين ديالنا اللي كيتعطاو على حساب كيلو ديالو فيه 10 كيلو 10 القطرات 5 كيلو 5 القطرات اتسيتيرا. المهم غادي يشوفوا هادشي كله بخير. الدري كيطوال الدري كيغلاض الدري راسو العبار ديالو كلشي. نجيو نهضروا في اللوجيك اجيو حي الدري
اخيرا غيجيبوا بسيكولوج ديال الاطفال اللي غادي يعرف النفسيه ديال الطفل، واش كيتعرض للعنف نفسي في الدار، واش كيتغوت عليه، واش كينهضوا فيه، وهذا الشيء باين بلا بسيكولوج. وديك دير لي غير عاشوا فيه ما تحتاجش تحكي، كيبدا يفرس، يبدا يضحك، كيبدا يتجاوب، ما عندوش توحد. الدري اللي عنده التوحد مهمل محطوط غير قدام التلفازه او لا ما كتجاوبوش معاه، الدري خاصو يتجاوب. راه هاد الوقيته هي فين كيسمع باش يولي يهضر. الكلمه اللي كيقول راه مناش كثرت ما كتجاوبي معاه، فاش كيبدا يهضر كيلقى ما يقول حيت كيسمع، ماشي ما كيسمعش. غيلقاو الدري كيتجاوب معاك. البسيكولوج اصلا غيجبد اقل ديتاي. راه الدري مثلا الا جبتي غير يدك هكا حدا وجهك يدو واخا ما كيضربوش، كيديروا لي غير هذيك سكوت هكاك. جربوها في شي دري. الدري اللي عادي غدير ليه يدك غادي يحل فمه، باغي يدخلها لفمه. حتى حنا كنقلبوا، ماشي ولد طبيعي نقلب. قبل ما نولد انا كنقلب في الانترنت. ماشي الدري كيتضرب غادي يدك ما تجي فين تقرب هنا غيبدا يدير. انا مثلا كنضرب فخ ولدي كيبدا يديرها حتى للدرجه الخوف. يعني غادي يعرفوا الدري نفسيا، عضويا، ماديا عايش مخير. علاش غيحيدوه؟ حيت وحده جاهله ما بقات ما دير، قالت اجي ندير البوز. قالت لهم الناس اللي في تركيا دخلوا هذه خاصهم يحيدوا لها الدري راه معذب. دابا هذه الجاهله غادي على اساس هضرتها غيجيو انا غيقول لي غيدقوا ها داك الدري وغيزيدوا سيري قراي وسيري عارفي واش غاجي وحيد الدري مالكم. والله حتى كنعصب صحاب التعليق بازليه ماجده بازليه. كنحاول نهضر باداب وانا ما كرهتش دابا نخرج فيهم كاملين طول وعرض. كنحاول نهضر باداب. عرفت واحد السخانه طلعت ليا ودني كتصفر، طلع لي الطونسيون وصافي. راه كبرتي الموضوع. لا حبيبه، مني يجيو يمسوك في الامومه ديالك مني تكوني دايره جهدك باش والله ما نبكي والله. مني تكوني دايره جهدك باش الواجب ديالك كأم تكفي وتوفي فيه، ويجيو يبداو يتهموك في الامومه ديالك. هذاك الدري معذب بقى فيا هذاك الدري. لا سمحي لي حتى لهنا وحبس. كيعيروني كيعيروا راجلي يعني ما خلاو ما قالوا عادي. بنادم هذاك بنادم طوب حجر اصلا. بنادم اللي هو ما عندوش نيفو اش كتوقعي منه كثر؟ ما قادرش يعطيك كثر. اشنو كتوقعي منه كثر من غير معيور؟ هذاك هو جهدو، هذاك هو النيفو ديالو، هذاك الشيء اللي يقدر يعطي ما يقدرش يعطي كثر. هذاك الشيء ولكن باش يدخل لك في الامومه ديالك وسورتو كانك انت كتحاولي ديري اللي في جهدك رغم انك انت باقا طفله. انا كنحسب راسي طفله والله، الا ما كنحسبش راسي جون كنحسب راسي طفله، حيت حتى انا باقا نمشي للبارك، باقا نلعب، باقا كنحس براسي باقا طفله. فانت ملي كتحسي براسك باغا تلعبي باغا تنشطي، اما يقول لك جدك تمشي للزواج. انا بغيت نتحمل هذه المسؤوليه كبيره، حيت عاوتاني فاش كتكوني كأم عندك شويه الخاطر. فاش غندير 25 26 27 ما غيبقاش عندي الخاطر. فاش غنتزوج ديك الساعه ما يبقاش عندي الخاطر لا الدراري لا والو. كنقول نكبر معاه احسن، ولكن المسؤوليه الصعب ملي كنت كنفكر فيها. علاش؟ حيت انا كنت كنشوف افلام تركيه، كنت كنشوف يوتيوبرز مزوجين في تركيا عايشين حياه سعيده، والواقع هو انهم ماشي عايشين ديك الحياه السعيده. حياتهم عاديه، فيها اوقات سعيده وفيها اوقات حزينه، فيها صعوبات وفيها احلى اللحظات، ولكن هما كيوريونا غير احلى اللحظات. حنا كنبنيو احلامنا على داك الاساس. كتجيك الحياه سهله، كتوريك غير اللقطه اللي كتلعب مع ولدها، ما كتوريكش اللقطه اللي هي باغا دير وباغا طيب وهو كيدور لها بجنابه وتنحصبه وعرقانه عقلها خارج. كتبين لك غير داكشي الزوين. فانا ما بغيتش ندير نفس الغلط. ما كنكذبش على بنادم، كنوريه اللي كاين. وريتيهم كلشي زوين كيقول لك راه كيكذبوا عليكم، راه تما هذيك راه راجلها وهذيك يدير لها وهذيك يدير لها وهذيك يخونها وهذيك يدير لها. وريتيهم كلشي بالحقيقه راه كتكذب وكتدمع وكتبكي. جمون فو كاريمون ما كنتسوقش لهذوك الهضره. اللي ضرني هو انهم يقيسوني في امومه ديالي. باش كملت الموضوع بلا ما نبكي. انا قويه ونقدر نديرها.
دابا نبدا نطلع معايا الناس اللي باغيين يتناقشوا في الموضوع.